لبس قبتك ايواتيك وناس زمان اللي ماشي على قدو يسعدو. Alors, comment faire pour ne pas perdre son argent et atteindre l'indépendance financière? Ce qui fait que nous sommes avec le hurriyat maliya. Tout d'abord, une petite précision. Le hurriyat maliya ou l'indépendance financière n'a rien à voir avec la quantité d'argent. Je peux tout à fait être indépendante financièrement avec ce que j'ai sans être riche. L'indépendance financière et la jinan shuhura, il y a qu'on kan khsar qal min dak chi li kan dkhl, dépenser moins que ce que l'on gagne. Alors, la première des choses, mni bdit had le process de budgétisation, لقيت تقريبا واحد التلخيص ديال خمسه ديال الخطوات مهمه باش نبداو هذا البروسيس. اول حاجه هي لا بريز دو كونسيونس. ديجا كون جو مي بوز لا كيسيون où va mon argent, c'est un pas important vers l'indépendance financière. Où va mon argent, يعني كنسو يعني عرفت راسي بانني كنخسر الفلوس. حنا كنقولوا يدي متقوبه او جيبو متقوب ولا دونك. ديجا ملي عرفت هذه القضيه وحسيت براسي غادي في واحد الطريق ديال لا كونسوماسيون اكسيسيف, سي ديجا تري تري امبورطون. الوغ لو دوزيام بوين كي فيان ابري اللي هو كومون جو ديبونس مون ارجون, كيفاش كنخسر هاد الفلوس. Pour ne rien vous cacher, c'était l'étape la plus difficile, bon, pas la plus difficile, c'est l'étape qui m'a fait que je me suis dit que je n'ai pas besoin de l'argent. On fait un pas en arrière, ou la deux pas, ou la trois pas en arrière. L'essentiel, c'est qu'on revient en arrière et on observe le comportement du consommateur qu'on est. Actuellement, là, toutes les banques proposent l'application bancaire en ligne ou l'application mobile ou même la consultation en ligne. Vous pouvez retirer ou imprimer les relevés bancaires dès les mois passés. Donc, ce que j'ai fait, j'ai pris les relevés dès les 6 derniers mois. Donc, les petites filles avaient le procès, c'était en janvier, pris les 6 derniers mois. وورقه وستيلو وها فين خسرت, ها فاش خسرت, ها شنو شريت, ها فوقاش شريت, ها كيفاش شريت, ها شنو كاين. دونك بحال كنديرو ان بوتي بيلان ديال لا كونسوماسيون اولا ديال لي ديبونس كون في. الوغ لو ترويزيام بوين كي اوسي امبورطون ابري افوار في البيلان سي بريوريزي لي ديبونس. كنشد عاوتاني ورقه وستيلو وكنقيدو شنو هما المصاريف اللي ضروريه, مصاريف المعيشه, مثلا الاكل, مثلا الكرا او لي تريت ديال اللي عنده التريطه ديال الدار, ترونسبور, المدارس. كاين هناك مصاريف اللي ضروريه ما يمكنش ما نصرفوش فيها, وكاين مصاريف اللي كتبقى سيكوندير ثانويه. الوغ بريوريزي سي ديبونس سي فير دو كولون, ها هما ها شنو ضروري اللي ما نقدرش نحيدو, وها شنو نقدر نقص او لها شنو نقدر نحيد. الوغ ابري هاد ليتاب فيان لا كاتريام ايتاب اللي هي ايتابلير دي زوبجيكتيف ديبارن. وهاد النقطه هادي بالضبط اللي كتهضر على التوفير, وجميع الناس اللي عطاو نصائح في الاداره الماليه هضروا على التوفير وعلى الاهميه ديال التوفير. وهادشي ما نحتاجوش الناس يقراوه لينا, لان جدودنا وحنا حنا يعني على حسب المجتمع ديالنا كلشي كيهضر على دوير زمان, كلشي عارف اهميه دوير زمان. تابلير دي زوبجيكتيف دي بارن بوركوا سي بور انكوراجي. ديجا كونت اون بارل اوبجيكتيف اون بارل تشالنج, يعني بينك وبين راسك كدير لراسك واحد الهدف اللي كيشجعك. يعني الاهداف تقدر تكون اهداف قريبه, يعني اكور تيرم او لا مويان تيرم او لا لون تيرم كاريما. يعني بغيت نشري طوموبيل, بغيت نشري دار, بغيت نشري اباري فوتو, بغيت نشري اورديناتور. كل واحد والوبجيكتيف ديالو. بغيت نمشي نسافر, كل واحد وشنو بغى يدير. دونك تجلس مع راسك ودير الاهداف, ها شنو بغيت ندير دابا من بعد 6 شهور, من بعد عام, من بعد عامين, 3 سنين, 4 سنين. سي او كا بار كا, مي ايتابلير دي زوبجيكتيف كيبقى من بين الحوافز, يعني الحوايج اللي كيشجعونا اننا نصرف. كتحط هذيك لا بار دارجون كتحطها هادي لهادي, وهادشي غنعاود نديتايه ان شاء الله في اون اوتر كابسول سبيسيال ايبارن. الوغ ابري لي زوبجيكتيف ديبارن والتوفير, غادي ندوزو لو بوان نيميرو 5 اللي هو لوتوماتيزاسيون, اولا تو سامبلومون روندر سيغتين شوز اوتوماتيك. وهادشي كيتعلق كثر بلي فاكتور, لي زابونمون, لي تريت, سورتو لي تريت اللي كيكونوا كيجيو من دوطخ ايتابليسمون دو كريدي من غير البنكه ديالكم. وهاد الحاله ذكرتها لكم حيت كنت كنشوف ناس بزاف كيدخلوا في المصروف ديالهم وكينسى بان لا تريت غتكون عنده داخله.
Donc, du coup, ça risque de créer des impayés ou les traites de l'école. Bon, à l'heure, je ne sais pas, les traites de l'école automatique. Voilà. Alors, Neslim Tibbein, Afish Nokan Hsib, je vous en parlerai très bientôt dans les capsules. Je vous dis à très bientôt. Peut-être que nous sommes tous les étapes de budgétisation. Là,